ارابيا انبوكسينج، اهلا فيكم على حلقه جديده من ارابيا انبوكسينج. اليوم لابس تي شيرت النازا لانه مش حنطلعكم على القمر يا ريت، بس حنطلعكم عالي كفايه تنقدر بركي ناخد صوره حلوه، كم مشهد حلو، سيلفي حلو كتير. مع اليوم اكيد حضرته، يعني بدي اعرض عليكم الدرون، بس درون عن جد فظيع لانه ارفع درون واخف درون بينحط وين ما كان بالجيبه. هيدا اسمه السيلفلي درون. قبل ما بلش احكيكم عن الاي اي سيلفلي سيلفلاي، اما سيلفلي بياخد سيلفي، سيلفلاي بياخد سيلفاي ما بعرف. بس قبل ما احكيكم عنه خليني اذكركم انه اذا بعد ما عملتوا سبسكرايب بليز اعملوا سبسكرايب. هون طول الحلقه بتشوفوا راسي هون صغير، فيكم تكبسوا عليه تعملوا سبسكرايب. والحقونا على الفيسبوك، على الانستغرام، على تويتر، على التيك توك مثل العاده. وبشكركم لانه بعرف انه حتعملوا لايك وتعملوا شير مع اصحابكم. وبلا ما اتاخر خلينا نحكي على السيلفلي درون. ارابيا انبوكسينج. اليوم بدنا نطير مع الاي اي سيلفلي سيلفلاي درون. unleash your camera، يعني the flying phone case camera، يعني كيس التليفون اللي بتطير. كيس التليفون اللي بتطير لانه قد منه رفيع هيدا الدرون. في اوبشن وين بيكون الدرون بينحط على كيس التليفون. كم تكنيكال سبيسيفيكيشنز: 2 بطاريات ريبليسبل، اتش دي كاميرا، كنترول واي فاي، فون كيس وين فينا نحط درون، فينا نجيبها على جنب. عنده اوبشن وين يلحقكم، يعني وقتها بيكون طاير اذا بدنا ناخد كم صورة سيلفي الدرون بيلحق. فيس تراكنج تكنولوجي. 9.8 ملم، بس 9.8 ملم ثين. اوبتيكال ستابلايزيشن، اف بي في يعني فيرست بيرسون فيور، اكثريه الناس اللي بيفهموا بالدرون حيحبوها كثير هالاوبشن. التيتيود هولد، فولدبل، جستشر كنترول، يعني عن جد في عنده كثير اوبشن. خلينا نفتح العلبه ونشوف شو بيجي جواته. اوكي، لكن اكسسوارز. طيب، كويك ستارت جايد كثير منيح. وهون هيدا اكيد درون. خلينا بس نخلص نشوف شو بيجي جوات العلبه. بنشوف والله الباكجينج حلو كتير على كل حال. بحب الباكجينج وقتها بيكون كله بيجي هيك نيتلي، كل واحد بعلبه لحاله. هول البطاريات، وحده بيكون جواتها ووحده اكسترا باتري، كتير منيح. هيدي عنا التشارجنج كيبل، يو اس بي سي، يو اس بي تو يو اس بي سي. وهون عنا الاكسترا بليدز. هول دايما منيح لانه انا بكسر كتير بليدز، وهول بروتكشن اكيد تنركبهم على الدرون تا اذا عم نطيروا جوا وخايفين يفوت شي مطرح يضرب بالحيط، هيدي بتحمي البليدز. اوكي، خلينا ونشوف نفتح. خويت شو رفيع، يعني عن جد اذا بقولكم هيدا يعني هيدا درون. هيدا درون مش معقول. يعني هيدا ايفون 8 وهيدا درون، يعني مش معقول. زيت القياس، زيت القياس، وبنحط بالجيبه، بنحط وين ما كان، يعني فظيع فظيع. خلينا نفتحه. بنشوف انه هون عنا مطرح الشارجنج بورت، ببين اذا بدنا بنحطه على الشارج هو جوات الكيس. خلينا نفتحه، يعني عن جد مش معقول صار بعد ارفع. يعني بنشيل الكيس على جنب. هيدا درون. خليني بس فرجيكم عن شو عم نحكي. هيدا درون. هون بنشوف كاميرا، وبنشوف تشارجنج بورت، وهيدي باور بutton. خلينا نفرجيهم لبشير. شوية تكنيكال سبيسيفيكيشنز على الدرون، يعني خفيف كتير. انا بقول ماكسيموم 20 جرام، 25 جرام. 720 بي كاميرا، ريتشارجبل باتري، وعنده 20 فريم بير سكند. هولي للي بيهمهم شوية تكنيكال سبيسيفيكيشنز. خلينا نشوف هلا.
نفتح البروبيلرز كتير حلوين. هلا اذا لو بدنا نحطه على الشارج كيف بكل سهولة بنحطه هون، بنركبه هون. انه هلا هون عم بيشرج. خلينا نجرب البروتكشنز لانه حنجرب نطيره جوات الاستوديو. بيركبوا بسهولة كتير. بيغطوا يعني بيحموا البروبيلر اذا فات بالشحات اللي هو مع سواقات الدرون. بس انه ركبوا هلا البروبيلرز. عندها ابلكيشن اكيد انا منزلها قبل بوقت اللي هي الابلكيشن AEE سيلفلاي، لكن هون بنشوف انه نزلنا ابلكيشن. لكن تنجرب نضوي درون حنكبس الباور. هون ضوء ازرق معنا بقى، هون عم بيضوي ويطفي وعم بيضوي ويطفي، يعني صار ناطر الكونكشن. وبنشوف انه صار بيقلنا ستارت، لكن بنروح على ستارت وبنشوف effectively انه هون مبين انا تيشيرت النازا. وعنا سهولة الاستعمال، تيك اوف اب داون يمين شمال لقدام لورا على جنب على يمين. خلينا نجرب دغري نكبس تيك اوف ونشوف شو حيصير. Are you ready to take off؟ بنقول له confirm. والله يعني يعني حلو كتير. خلينا نضرب. هون بتشوفوني انا على المونيتور مصطفى ونوفل استوديو، وهون هيدا بشير. والله حلوة كتير يعني عن جد. ريكو فظيعة، ستيبل مش معقول، عن جد مش معقول. وهيدا كله عم صور فيديو يعني واحد ياخد سيلفي مش معقول ونحن جوات استوديو، يعني مش هينة ابدا. خلينا نجرب نغطها، وهيدي اول مرة بسوقها يعني عن جد. خلينا نجرب نغطها. هوب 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 هوب. يعني عن جد اخوات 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 اخوات. هلا لاحظت انه ما كانت مشرجه لانه ما لحقنا نشرجها، بتجي اوريدي بري تشارج. هلا بعد في 38 بس برضه بيقلنا انه لو باتري بليز غط. هلا غطينا وبنرجع على الهوم بutton. خلص استعمالها، خلصنا، اخذنا الصور، اخذنا كل شيء، بيسيف كله على التليفون. هون عندنا الجاليري. خلينا نشوف. نرجع بنفوت على الجاليري، بنحط بلاي، بنشوف الصور اللي صورناهم. اكيد بشير، مصطفى ونوفل الشباب. هيدا شوي استوديو يعني مش معقول شو هين استعملها، مش معقول شو هين استعملها. نرجع يعني ما في اهين من هيك. طق نرجع بنشيل هي، بنشيل هولي تنرجع نقدر نطويها. يعني حسبنا اخذنا الصورة، اخذنا السيلفي، اخذنا صور مع الجروب، استعملنا الفيس تراكنج، لحقنا. ما في اهين من هيك. نرجع بنحطه على الشارجر. اما نرجع بنحط الكيس وبنحطه جوات الكيس وبيسكر معنا. الشغله الحلوه كتير انه فينا نشتري كمان كيس للتليفون، يعني كيس للايفون للسامسونج لشو ما كان، وهيدا بيجي بيركب على الكيس. يعني بيكون صار الكيس التليفون هو درون، يعني ما حتى بنحمل بتصير بنحمل التليفون ودرون وبرضه بيضل. يعني هون حاطين كيس كتير رفيع، كتير رفيع واحد يكون يعني يقول عنده درون. يعني عن جد هيدا درون عن جد عجبني كتير. كدرون صغير براكتيكل، قلنا بكل سهولة بينضب وين ما كنا وين ما رحنا. بيضاين منيح. يعني البطارية لقياسه بطاريته بتضاين منيح. بس على كل حال بطاريته هون مثل ما عطينا بطاريتين، يعني هين كتير واحد يشيل البطارية
ويرجع يركب وحدة تانية شي ما تكون فضيت وبيكون هيديكي عم بتشرج. ووقتها بنخلص منه يعني بثانية نرجع بنحطه جوات العلبة الكيس، اما جوات الكيس تبع التليفون وبنرجع بنضبه بالجيبة، فينا نقعد عليه على اي مشكلة، يعني عن جد فظيع. خليني اقطع على فقرة تقييم خليل للسلفلي درون. بالتصميم بعطيه 8/10 لانه عن جد حلو كتير، رفيع كتير، كله مدروس. 8/10 بيستحقون بكل سهولة. بسهولة الاستعمال بعطيه كمان 8/10 لانه شفته بالسهولة اللي عملنا له كونكشن وقلعنا اول مرة طيره وجوات استوديو وشفته كيف بكل سهولة، يعني عن جد حدا ما بحياته بطير درون بيقدر يستعمله. وبالسعر، هون السعر دايما بنسى، بالسعر بعطيه 7/10. هيدا الدرون حقه $89. $89 لدرون يعني عن جد بيعطيك هالكواليتي وبهال التصنيف وبهال يعني بعتقد الدرون الوحيد بالعالم هيدا اللي فينا نقول عنه انه بينضب بكيس هالقد خفيف هالقد رفيعه بتتاخد وين ما كان. يعني عن جد وقت بنشوف اسعار الدرونات بالسوق $89 سعر كتير حلو لهالدرون. اريبيا انبوكسينج مع ارفع درون بالعالم. يعني مثل ما قلت لكم باول حلقه، نازا ما طلعنا على القمر بس انه فرجيناكم شيء فظيع. ما بعرف اذا بالنازا عندهم منه. على كل حال ميرسي كتير لانه حضرتوا هالحلقه عن جديد. بشكركم. ما تنسوا بليز تعملوا سبسكرايب هون، وما تنسوا تلحقونا على تويتر فيسبوك انستغرام تيك توك مثل العاده هولي كلهم. واذا عندكم كومنتس، اذا عندكم شو ما كان بدكم تزيدوا اما منتجات حابين تشوفوها نعملها انبوكسينج، قولوا لنا بالكومنتس، بعتوا لنا مسج، نحن دائما بنجرب نجاوب على كل الناس. خلصت الحلقه. ميرسي لحضرتوا وبنشوفكم بحلقه الجاي. Arabia unboxing, Arabia unboxing, Arabia unboxing.